هون بقى بيجي دور الأهل والعيلة. العيلة إذا فعلا ما كان في وعي منه وفيها، وكان فعلا في رقابة على هدول الأطفال الصغار، وكان فعلا في متابعة مستمرة إنه هدول الأطفال شو عم بيتابعوا، شو عم بيشوفوا، لازم الأهل كل شوي يجوا يشوفوا الموبايل، يتابعوا الطفل قاعد بغرفته لحاله. هي شغلة جدا مهمة. وكتير في ناس ما بياخدوا بالهم، بيكونوا بالوظائف، بيكونوا مشغولين. thank you، thank you. بيكونوا بالوظائف، بيكونوا مشغولين، بيكونوا قاعدين ممكن عم بتسلوا مع جيرانهم، وبيقولوا خلص أنا ابني ماسك التليفون وعم يتسلى بالتليفون، أقل أخف وجع راس، صح؟ إنه thank you، merci، بس لرجع القلب كمان لقلكم، ميرسي.